صبح صارت الساعة 8. راح اقعد مايا واحمد. مايا مايا يلا قومي قعدي. Okay ماما. وين ملابسك؟ Okay. الله جد حلو هذا اللبس. Okay قاعدة ابوك. Okay ماما. بابا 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 تو متعب. صباح الخير. يلا صار اسوي الفطور. ماشي. مايا حبيبتي روحي قاعدي يا اخواتك. ماشي ماما. فاطمة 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 دومي تعدي الدنيا تبح دومي تعدي. ايش بيك تدفرين؟ يلا دومي تعدي. Okay وين ماما وبابا؟ بالغرفة. Okay. صباح الخير ماما. صباح الخير بابا. صباح النور حبيبتي. صباح النور. زينب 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 توبي تعدي زينب زينب زينب. هلو حبيبتي مايا. اهلين. وين ماما وبابا؟ بالكلفة. يلا نروح لهم. طب صباح الخير ماما. صباح الخير بابا. صباح النور حبيبتي. صباح النور. لحظة، وين نظاراتي؟ وين نظاراتي؟ ما اقدر اشوف. هسه اجيبها. هذه النظارة. تفضل احمد. اخيرا جبتولي النظارة. هسه قمت اشوف. يلا سوي الفطور لان صراحة كلش جوعان. Okay بس خل ابدل. يلا تعالي حبيبتي معايا، خلينا نقعد هنا. خليني اروح التلتي. ليش تعالي يمي؟ لا مالت تلتي مليح. طبعا ادري كل شي ما فهمتوا، الترجمة كرسي مريح. طبعا هاي خروج عن النص. ماما بابا اليوم الفطور علي. Okay راح ابدل. Okay اني هم. شنو البس اليوم؟ شنو البس اليوم؟ حلبس هذا كلش حلو. حالة مالتي. يلا راح اسوي الفطور. يلا بناتي سووا وياي الفطور. Okay ماما راح اساعدك. بس اليوم شو نسوي فطور؟ فطائر جاهزة. Okay راح احميهن. Okay وانا راح اجهز الشاي وهذول السوالف. Okay ماما. ماما ترضون بيتزا لو تاكو؟ اريد تاكو الصراحة، بس ابوي تسوي له بيتزا لان ما يحب التاكو. Okay ماما. انا اريد دجاجة مشوية. لا ما يصير نفطر دجاجة مشوية، مو زين. Okay ماما بتسوي لي اياها للغدا. Okay راح اسويها لك للعشاء، عندنا دجاج الحمد لله. يلا ما مسوي الفطور. بيتزا لبابا و تاكو إلنا. Okay خل اسير باب الثلاجة. خل اجي هنا طلع قدرية او راح احط البيتزا مال بابا على مود احميها. خل اشيل القدرية على مود احميها. خل احط القدرية هنا. يلا انتظرها تجهز. على ما تجهز راح اسوي بالتاكو. هي راح احط بيها، ما اعرف شنو احط، احط بيها دجاج وصارت. هاي تاكو بيها دجاج، اريدها اريدها اريدها. okay، هذا البيتزا البابا. حط هذه لحبيبتي الأمورة. oh my god، يلا الصيح بابا. بابا حبيبي يلا خلينا نفطر. Okay يلا تعالوا خلينا نروح نفطر. خلينا نقعد مكاني، يلا كل واحد يقعد مكانه وياكل. Okay بابا، okay بابا، okay احمد، okay بابا. اللاوة طيبة. ليش البيتزا طعمها غريب؟ مو نفس البيتزا اللي تسويها زوجتي الحبيبة سارة. مو هذه جاهزة، ما بينا الحين نطبخ. اوف okay، بس 100 مرة قلت لكم لا تاكلون من البيتزا الجاهزة، لا تاكلون من عندها. Okay احمد، بدلوا راح نطلع. هي okay بابا. ماما عادي البس من ملابسك لان صراحة حلوة، اريد اطقم اني واختاه الجميلة. اي والله ماما عادي. Okay يلا نروح يا اختاه الحبيبة الجميلة. انا راح البس هذا، wow يجنن. يلا انتي البسي الاخضر. Okay البس مالت الفيونكة. انتي البسي الفيونكة مالته وانا راح البس الفيونكة مالته. يلا نحط ملابسنا. يلا اختي خلينا نروح. يلا يلا انا ابدل واجيكم. شنو البس؟ شنو البس؟ ما ادري شنو البس. البس هذا؟ لا مو حلو. البس هذا؟ هم لا زحمة. البس هذا؟ هم مو حلو. البس هذا؟ لا ما النوم. خلينا نلبس هذا شوية بي مجال. يلا اروح. يلا اركبوا بالسيارة، طلعوا. Okay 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 okay. خلي اشيل هاني. يلا حبيبتي وصلنا العالم الورد مثل ما انت ردتي. هي بابا احبك. حتى اني. يلا عندي مفاجأة لك. طبعا كل واحد راح يطلب مكان يروح له ويشتري حاجة غالية من عنده، واني راح اخذ حبيبتي بنتي فتشي. شنو بابا؟ شنو احمد؟ شنو بابا؟ تعالوا راح اشتري لها هذا الكلب. الكلب. Oh my god. راح تشتري لها كلب؟ اي راح اشتري لها، تستاهل. هي بابا. يلا من يا حلوتي الكلب امي. الكلب حلو. يلا خليني نتونس. تعالوا خلينا نطب الخيام. كل واحد يختار خيمة. اني هذه، واني راح اختار هذه، واني هذه، اني هذه حسب لوني. wow، بيها ملابس حلوة، راح اخذهن. وبس guys، خلصت اول حلقة. bye.